اي كيما يقول الطاقم التقني تاعنا لا سويس في الحصه رقم 17 مع الضيفه تاعنا اللي جيت ونور اللي رانا فريمون فرحانين يكون معنا. وفي هذا الركن غادي شويه نثقفوا ونشوفوا الثقافه تاعنا ديجا تاعي انا وتاع الضيفه تاعنا في الجزء الاول تاع الركن واش لا كولتور اللي هو ضع كويز. تفضل فاضل فيكس ب5 اسئله ونفوتوا تو سويت. سؤال رقم 1. Au fait, 5 أسئلة c'était très difficile à préparer avec باسكو السيد الثقاف كان يعطيني واحد لي زالبوم تدرو كان يسمعهم. فوالا دونك اسمح لي انا قطعه كنت نسمع في ستالي كي كنت جاي دروك ومشي بالعانيه. ستالي اللي سمعتها لي اون 2011 ولا 12 قلت لي ضربت الله ومازال راني فان. تفضل فاضل فيكس. Donc on commence première question. شكون اللي دار فيوتورينغ مع لو جروب ليجوندير دو راب فرونسي ايا؟ اسكو سي جاي-زي بيونسي ولا حتى واحد فيهم؟ مع من؟ مع ايام جاي-زي ولا بيونسي ولا ما كاش منها كاع. جو بونس ما حتى واحد. اي با موا جو دير نجاوب نلعب انا ثاني. نو باسكو موا جي في لا فيديو. اوكي بون كاين حاجه ماشي مبرونشي بزاف راب فرونسي. بصح بيونسي وجاي-زي زعما اسكو قليل اللي يديروا فيوتورينغ مورسو اوفيسيال خارج مع ايام. اسكو جاي-زي اسكو بيونسي اسكو ما كاش منها. بون ما سمعتهاش مش عارف كاينه منها ولا لا. سي او فيت سي بيونسي. والاجابه هي بيونسي. وي تو بيونسي في الالبوم تاعهم غوفوار ان برينتون اللي خرج 2003 والسينجل سموه بيانفوني. وي باش نحكي لي صور تاع هذا المورسو او فات مي كانوا بريبارو في الالبوم سي بريفي طلعوا الامريكان باش يسجلوا معاهم. داكور اي اير فرانس دارت غريف دونك ايزون غاتي لور فول مي عيطوا لها وقالت لهم اللي تي تري جونتي وقالت لهم يا با دو بروبليم نخدموا بار تيليفون. دونك الا بعثوا لها المورسو عمرت وكانوا يقالوا فيها تقول لهم سوما غليظه راك فاهم. قالت لهم كانت ضاربه هذاك الوقت. كان 2003 كان طرطق كريزي ان لوف. كان طرطق اسمح لي كان طرطق. دونك قالت لهم جو دوموند ريان لا سول شوز كو جو دوموند سي كو هذا المورسو يدخل في الالبوم تاعي. قالوا لها با بروبليم هذا مكان دونك ماتوا بالفرحه وجات الباري من بعد وتلاقاو بها ويلي لون روميرسي اكزاكتومون. بو سي فري كو باطل وكاع سي ديجا بيونسي اسمح لي قطعت. تفضل. بيونسي ضل في فرنسا وكاع لي فاشن ويك وكاع فان راك فاهم فيها وعندهم دي بروبريتي تماك وكاع هو انفيستي في les boissons تماك وكاع دونك ils sont tout le temps là-bas. Donc voilà les washistes Beyoncé oui خدمت مع ايام في الالبوم Revoir un printemps اللي خرج en 2003 exactement. وسؤال رقم 2 puisque tu es un grand fan de Jay-Z comme moi comme nous tous j'ai une question à te poser personnelle تاع Jay-Z. est-ce que Jay-Z يكمي لا ويد ولا لا؟ est-ce que c'est un fumeur تاع لا ويد ولا لا؟ اسكو يكيف المخدرات ولا ما يكيفش؟ بانت لك يكمي. بانت لي نو يفيم با mais يكميش il fume même pas de cigare en fait. il fume rien même في les clips tu verrais les cigares ماشي مشاولين jamais مشاولين. alors كاين انيكدوت سي كو كما خطره في حياته سيتي لو جور وين enregistra le titre تاعه ايزو Jay to the كان اون بان دانسبيراسيون سيتي لو بيت تاع كاني ويست اي خرج كما طار من راسه جاته الانسبيراسيون كتب داك المورسو خرج ان كلاسيك دار درام اي سيتي اون 2001 سيتي سور لو 6e album de Blueprint. Voilà d'accord donc voilà c'est الاجابه صحيحه. جاي-زي لا ما يتكيفش الان 2001 الاول ولا الزوج خرج en 2001 وقيلا بلو برينت 2 2001 سي ال 2 باسكو من بعد ولا قبل سي داينستي je pense que c'était لا ماني عاقل كاع. داينستي سيتي من بعد باسكو ست في دورون هذيك لي زاني 2000 ست في لي البوم ديجا بلو برينت 2 دوبل البوم في زوج. لا ماشي دوبل البوم خرجوا في عام واحد. خرج الان و2 خرج الان ومن بعد خرج 2
صح مع بانت لي افيريفي لي واش ضربوا طله في قولوا لنا في لي كومونتير. بانت لي دوبل البوم باسكو تقيل جايزي في الديسكوغرافي تاعه. واه اسمح لي غير ثقيله طويل عليهم. دونك قولوا لنا لي واشيس لا ديسكوغرافي تالمون طويله كو غيبتها لنا. قولوا لنا الى بلو برينت سيتي ان دول البوم ولا سيتي واحد مور واحد في عام واحد ما على باليش. فوالا دونك نتحققوا على هذه ونفوتوا تو سويت السؤال رقم 3. غادي نقول لك فري وفو انت قول لي اسكو فري وفو. دونك فري وفو مايكل جاكسون دار ريفران جايزي. فو والاجابه صحيحه فري وانا ما كنتش على بالي كاع هذه. الوغ اون 2009 جايزي قال باللي il a invité sur le morceau Girls il a invité Slick Rick, Bismarck et Q-Tip. D'ailleurs ils disent Girls. Et Michael Jackson جا وحط لها الريفران وطلب باش ما يكونش كريديتي في لو تيتر. سي لوي كي في الغفران. يس مان بصح زعما لا فوا تاع مايكل جاكسون عرفوها زعما il a joué avec le refrain. صحيت مايكل جاكسون فيتورينغ جايزي. فوالا دونك il a demandé باش اسمه ما يخرجش وقال له انت بون نتفاهم ما نتفاهموا. شوف كيفاش القصه هذه. الله يعطيك الصحه الشيخ مالي بور لانفورماسيون هذه. مايكل جاكسون افكتيمون دار ان بتي ريفران بور جايزي في المورسو جيرلز وفوتو تو سويت رقم 4 ولا رقم 5؟ رقم 4. اي رقم 4 السؤال تو سويت من عند فادو فيكس. رقم 4 الور فري وفو نوتوريوس بيغ مين دار مورسو تاعه مع بونتوكس هارموني. نوتوريوس توكس. وي يا ساي بيجي يا ساي بيجي. مين دار داك المورسو il a pas posé son couplet en présence de Bontox and Harmony. ما كانوش في الاستوديو في رحبه. اسكو فري اسكو فو للجي تونر. غادي عرضهم الالبوم تاعه وما حطش. سمعهم كي حطوا شاو ما حطش باسكو هما يحطوا رابيد هما معروفين فاهم بالتستاف بالكويك. فري فري قول فري vrai et c'est vrai vas-y pour l'anecdote parce qu'elle est très intéressante. Donc les Bontox a donc contacta le Puff Daddy contacta le manager تاع les Bontox قال لهم voilà Biggie باغي il était très fan de Bontox and Harmony كان باغيهم في الالبوم تاعه. دونك قالوا لهم روحوا تبارتيسيبو هما ما خموش كاع راحوا ديريكت عشا ولا بيجي برود منا طلعت بالخف وكان بيجي تماك وجاو هما حطوا رابيد سجلوا وهو سيد الحماس سيد شغل تشوكا باسكو جايين سوبر بيرفورمون هما تشوكا باسكو بونتوكس ما يزعقوش اي لوتر انيكدوت سي كو ميم بونتوكس ان هارموني ما سمعوش المورسو تاعهم فينال بالكوبلي تاع نوتوريوس بيك حتى اللي خرج الالبوم ومات بيجي. Ouais. ويقولوا l'anecdote mais je sais pas si c'est vrai ويقولوا باللي بيجي il est resté 6 mois pour écrire le couplet. Exactement. قعد 6 mois باش étudier في ستيل تاعهم كيفاش يحطوا على داك ستيل سيتي لي تريولي. تريولي باش it's notorious dangerous فاهم باش حط هذه قعد 6 mois سيد. سي تيلمون كان يريسبكتيهم كان يعجبه ستيل تاعهم دونك ما بغاش يشكلها دونك ما حطش نهار معاهم في الاستوديو قال لهم صحه شبيبه مليحه بيان انا دوك ندي وقتي وسيد دا وقتها دا وقتها راك فاهم. سي فري كو كوبلي تاعها قاصح بصح من بعد كي سمعنا في لي رومور سي اون هيستوار فري بانت لي سي هيستوار فري جو لي فيريفيي سور عرضو كريزي بون في عند ايبرو في ليميسيون كيسموها ايبرو ان ذا مورنينغ لا كيسموها سوا ايبرو ان مورنيك سوا لا ايبرو عند ايبرو ماشي عند سوي وين تفرجت الانترفيو اللي فيه واحد 40 مينوت وحكى قال لي بوزي لا كيسيون كومون سا سي باسي حكى لهم كاع ليستوار اي سي فري كو سيد ما حط تو سويت ومام عيطوا البوف دادي قالوا له ودي السيد طول وقال فاهمهم قال لهم il a pris son temps pour bien faire et pour étudier le style هذاك.
فوالا دونك وكانت الاجابه صحيحه. من اللي نجيو ونشوفوا تفضل فاضل فيكس قبل ما ونزيد حاجه باسكو بون توكس سي ان جروب اللي ما نهضروش عليه بزاف مي بون توكس ان هارموني كون نشوفوا الباركور تاعهم خدموا فيتورينغ مع توباك مع بيجي مع بيج بان ومع ايزي اي ça veut dire خدموا كافيك دي ليجوند سي لو سول جروب اللي خدم مع هادو الربعه تاع لي ليجوند ما كاش ان رابور ولا ان جروب خدم مع هاد الربعه تاع لي ليجوند اون ميم طون غادي يخدم مع بيجي تخدم مع توباك تخدم مع بيج بان وتخدم مع ايزي اي فوالا لا بون توكس لا اثار كبير في الثقافه الهيب هوب بون توكس الهارموني اي ميم بور غادي نطولوا شويه في هاد لا كيسيون معليش ثقافه عامه نبارطاجوها c'est que la musique actuelle qui est en train de se faire, ça veut dire la manière de chantonner sur du rap, c'était les premiers à le faire. Chapin. D'accord, c'est Chapin. الآخرين كيعيطونهم هذيك عربولي يغنوا فيرساتشي Migos. Non, il a carrément dit Crazy Bone. Je suis راني شويه زعفان على دريك باسكو il nous a beaucoup pompé وجامي ما قال لنا ريسبي ولا vous étiez ma source d'inspiration ولا مي بون قال لها معليش متسامحين على بالنا شكاين. هادو شوف هادو كاع لي جروب بون توكس وكاع تحطهم مع داز فيكس تحطهم مع فاهم سي دي جروب كي اون في بوكو بور لا كولتور هيب هوب مي ميم انا داز فيكس بورتون زعما فاهم ما نذكرهمش في التوب 5 ولا توب 10 تاعي مي فوالا سي دي جون كي اون انسبيري تيلمون دو rappeurs qui ont inspiré tellement de styles et 30 ans après مازال راهم ينسبيرو نويتي باي نيتشر فاهم تريش دايور يعبده ايمينيم تريش مازال فاهم الحطه تاعه الي اونيك دونك bref voilà il y a beaucoup de gens qui ont participé لثقافه الهيب هوب ومشي مذكورين ورانا نسيو نصحوا هذا الخطا اللي نقدروا نقولوا ونفوتوا في هذا الجزء الاول من واش لا كولتور. السؤال الاخير رقم 5 الور هنا غادي نروحوا البيت ميكينغ فري او فو تيمبالاند جامي خرج ميكس تيب لا مخرج دي ميكس تيب قارع دي ميكس تيب دي ميكس انسترومونتال ولا دي ميكس تيب مع دي ارتيست ميكس تيب مع دي ارتيست دي ميكس تيب زعما كلاسيك دي ميكس تيب عندها نورمالمون بصح البوم هذاك مع ماغو ماغو جماعه ميسي اليوت وكاع هذاك سيتي ان البوم نهضروا على ميكس تيب محال ما كانش في الديلير هو هذاك تاع ميكس تيب وكاع مشكيتش. والاجابه صحيحه. Alors faux, Timbaland a sorti fin décembre 2015 une première mixtape intitulée King Stay Kings وين لو برودكتور دار 2015 من خرج لو فينومين تاع لا تراب الى بري دو لومبلور دونك السيد عرض كاع الجماعه اللي كانوا في الويف تاع لا تراب وخبط لا تراب اساسوس دونك انا سمعتها ما سمعتش بروجي هذا انا سمعتها يا با لونطون مي فرانشمون اون ديري با كو سي دو لا تراب مي بون c'est Timbaland quoi. Donc je répète, King stays king, voilà. King Stays King, donc voilà une mixtape تاع Timbaland la seule après 20 ans de carrière ou plus خرج لهم mixtape مع جماعه التراب اللي كانوا هايجين يا quelques années à écouter. الله يعطيك الصحه فاضل فيكس pour cette culture اللي هذه الثقافه العامه في الموسيقى والهيب هوب. مرحبا. ميرسي مهدي aussi d'avoir participé. رانا تعلمنا بزاف صوالح في رحبه هذه المره في الحصه رقم 17 ودروك في الجزء الثاني تاع واش لا كولتور غادي نسقسي الضيف تاعنا شارك تسمع اكطويلمون شرا يدور في ودنيك ابار لي كومبو تاعك ابار لي بروجي وكاع شارك تسمع باسكو على بالي بلي توجور مبرونشي كسا سوا في الراب ولا حاجه اخرى ماذا بيا تعطيني شارك تسمع في الراب سي ديرني طون في الراب حاجه كتدورها في الموبيل تاعك ولا في سبوتيفاي ولا في الساوند كلاود ولا اكتشاف نضربوا عليه طلع عليه ماذا بينا لايف شو غادي نقول لك تروح لي لو ديرني مورسو هيب هوب جام في سبوتيفاي اللي درت له جام في سبوتيفاي ولا سوف كارديته راكم تشوفوا لي واشيست في المباشر اللي جيت تونر بالجهاز الموبايل سوف يعطينا شو يقولوا الاغنيه المفضله لديه يكونيكتي وكاع يضرب طله راك مبرونشي راب ولا بيان سور قول لي ما نقدرش ما تقوليش ما نسمعش الراب
اي روح لنا في البلاي ليست اللي سمعته وودكيد هذاك وودكيد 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 d'accord وودكيد وودكيد il est français non il est français il a travaillé avec Madonna وكاع exactement سيد طياره اللي طردك به ايرون exactement عنده ديك لي بيزار تاني وكاع كندريك وي سون بلا كندريك نيمار داكور مورسو اللي عوجني هاد الايامات جولز تاع اندرسون بارك وي جو écouté جيولز لا فوا تاعها تي بيزار سور سو بيتشي لا فوا بيتشي سمعتها الخطره الاولى في شو غير سمعتها جبدت لي ودني في الكونفيرونس تاع ابل تالي لقوها تما طلعت منها قعدت نقول وشنو هذا نحوس عليه حتى ولا تخرج لي وانا سمعتها ثاني سبوتيفاي جيولز سمعتها بدا يغني السيد لا فوا بيتشي بانت لي بيزار من بعد نورمال وليت ندير هكا دخلت معاه في المورسو وي زيد عجبتني انايا باسكو رانا في شحطه واحده ابار وكيد روح شاين جاي ديلا لايف راني نشوف فيها بالصحة جاي ديلا خويا جاي دي لو ريغريتي برودكتور دو سلوم فيلاج et de Busta Rhymes et de beaucoup d'autres et de aussi du groupe de Q-Type etc. Tribe Quest les Native Tongues les Soulquarians بزاف دوماج ما كملش وي كاين دي مورسو خرجوا بزاف باسكو لي بروجي كاع اللي خرجوا في سول كوايرنز غير باش نقولوا لكم لي واشيست سي الكوليكتيف ماشي اوفيسيال مي ستي الكوليكتيف اللي كان فيه الروت ديال جيرو كومون إريكا بادو فوالا كيوتيب موزداف كيوتيب بلال معاهم وي بيان سور دونك كي تشوف كاع لي بروجي اللي خرجوا في هذاك الوقت بعد ديجا كاع لي زالبوم تاع إريكا بادو كومون لايك شوكليت فور ووتر البوم هذاك انتمبورال بلال موزداف لا بوند اوريجينال تاع الفيلم تاع موزداف مع بيونسي هذاك وكاع ما باش نرجع عليك سموه ثاني المهم بلان تروك لي زالبوم تاع دروت كاين بزاف صراحه اللي خرجوا كي كانوا يخدموا في رحبه ديجا جو بونس يافي الي شاهيد وثاني تاع شاهيد ديانجيلو لا داروا اون بلوس كان بوزاو ايزون بوزي لو ستيل هذاك نيو سول وراح راهم بعد سمعنا بانديا اري وسمعنا بصوالح كيما هكا جيل سكوت وكاع اللي قاعدوا في لا توندونس فوالا بريف فوالا سيتي لا بيل ايبوك ميرسي الشيخ ليلجي بور هاد بارطاجا معنا اش راه يسمع لايف راح ديريكتومون تليفون تاعه وقلنا له دونك السيد جاي ديلا مبرونشي لو برودكتور ميوزيسيان وكيد اوسي وودكيد سمحوا لي شتاني قلت لنا حق Anderson Paak le dernier morceau Jewels aussi الله يعطيك الصحة نقعدوا توجور في شراكة تسمع بصح دروك غادي جينيرالمون غادي تقول لنا في الجزء الأخير هذا تاع واش لا كولتور شا هو التوب 5 رابور تاعك شا هو لو توب 5 دي رابور تاعك سواء جروب ولا انديفيدوال سولو ولا حيين ولا ميتين اعطيني 5 تاع لي نو اللي تعتبرهم نتايا the best of the best في الراب بون نعاونك غادي جايزي سير يدخل لا جايزي فيهم صاي اي باقي لك 4 صعيبه شويه مي كاينه حاجه خصكم انا نروح انا في الايب اوب رايح بلوس في لي بيت وكاع دونك ودني ما تروحش بزاف مع الراب مع الراب والكلام بصح عندي دي راب صح لا نقعدوا فيها عجبتني اعطيني بور توا لي صعيبه شويه كنت باغي نقول لك لي 5 البوم نبدلوها شويه بدل 5 البوم انا كنت باغي نقول غادي نربحوا العيب مع دي اي سي فري واو صعيبه معليش جاسيوم لا ريسبونسابيلتي حصلوا فيا اعطيني بور توا لي 5 البوم راب اللي عندهم لا ميور برودكسيون ميوزيكال بور توا نسهلوها لي 5 بيت ميكر لا البوم راب فيها رابور لي 5 البوم راب اللي نتايا تعتبرهم فيهم لي ميور برودكسيون ميوزيكال لي ميور بيت
بون باينه 2001 2001 شا ولا 2000 دكتور دري ياه دونك دري كرونيك 2001 توباك اول ايز اون مي صحيت 96 دونك انا راك تعرف رايح شويه وسكوس كان اي باسكو هادو داخلين هادو صوالح اللي بناوك اللي بناو الثقافه تاعك دونك سي نورمال اوكي اون ا دو اي روح زيد اول ايز اون مي توباك دكتور دري ذا كرونيك 2001 دروك نروحوا للايست بلاك البوم تاع جايزي Tu trouves que c'est parmi Ah oui, je suis d'accord avec lui. Ah ouais, hein? Ah oui, راني معاك 100%. Black Album, il est terrible. En plus, ما فيش بزاف فيه 12 titres ولا un truc comme ça. Concentré, j'ai presse. J'ai presse مزير. Black Album, j'ai Black Album. كيف البوم اللي يقرو. D'accord, ok. Ah oui, هنا بهتني باسكو فكرتني بألبوم خصني نعاود نسمعه. نزيدك قاراتش. Pour toi les albums اللي زعما سمعتهم ودنك ماشي لا جبدت ودنك راني نقول لك ولات كيما تاع ميكيال ولات تكبر قاراتش رانا في ثلاثة جايزي دري توباك دونك كو دي غران نون كو دي albums كلاسيك حتى الان واه كسمو داك الالبوم كان واحد بغضني خلى فيها هرسني يسموه حقه شكون الارتيست ريك روس alors Rick Ross je me rappelle pas de ces albums الالبوم مهم وقيله التروازيام البوم اللي فيه بدات الاطراب كيسموه الالبوم ريك روس تروازيام البوم غادي نلقوه داكور غادي بلا ما فادر غادي يحوس عليه اون لايف نسيته روح خمم لي في الخامس في الخامس تروازيام البوم نورمالمون تري بيان دونك تروازيام البوم تاع ريك روس دكتور دري نعاود لكم توباك اول ايز اون مي جايزي بلاك البوم باقي لك حبه على بالي باللي سي ديفيسيل الخمسه مي باقي لك حبه 113 لو 113 اللي فيه دي جي مهدي المرحوم الله ما يوسع عليه اللي فيها سي بريس دو لا فيل بور سو البوم طرطق بون دي جي مهدي اسمح لي سي ان بيت ميكر اون نور انا يعجبوني لي بروجي تاعه مع كارليتو ولا تعرفه كارليتو بعد نضرب عليه طلع كارليتو ماشي باين سي ان مومبر تاع لا مافيا كان فري بصح ماشي باين ديجا وجهه ماشي معروف Et parce qu'il y a un nouveau Carlito, il y a un Carlito جديد بدا يرابي les 10 dernières années, mais ça c'est l'ancien Carlito et écoute dans ma ماشي dans ma rue. C'est dans ma rue. Là dans ma rue c'est Doc Gineco. تاع sous les spots bleus. لا sous les spots bleus حاجه كاع واحده اخرى. المهم نرسلها لك كارليتو دي جي مهدي c'est l'une des albums. واه il est terrible cet album. تيريبل لا برودكسيون تاع الالبوم انا كنت قارع فيك تهضر لي على كايني ويست ما بايش علاش لا كايني ويست انت قلت لي راب لا او كيف لا بصح خمسه قليله باسكو نعقل كنا انا وياك كنا نهضروا بزاف على الالبوم تاع كايني ويست هذاك اللي فيه البوشيطه تاع اللورس والتصويره تاع اللورس لا هذاك وحده كنا نهضروا عليه بزاف هذاك انا وياك لا هذاك وحده باسكو هذاك في البيت ميكينغ ثاني هبل لها بعيد باسكو كان خارج من لا بيريود شويه سولفول ودخل في لا بيريود بدل شويه العقليه 808 هذيك تاعه C'est là-bas où il a révolutionné le. C'était quelque chose. تماك بدا كيما الوالد تاعه هو خادم لي بيت. بصح الاخرين تلقى وقيله خادم زوج ولا ثلاثه تاعه. تماك بدا يخدم مع هيت بوي لا مانيش غلط بدا يخدم مع لا ماشي هيت بوي. لا خدم مع دوك نقول لك. خدم مع دي جي تومب ولا مش عارف يسموه. دي جي تاع الصوت. هذه بدا يخدم مع تي اي الاول. داكور دونك دي جي تومب. ديرتي ساوت ديريكت. يهضر على الالبوم الثالث تاع ديكروس. Deeper Than Rap. ديبر دان راب لا 2009 بعد كاين تريلا يخرج زاوج 2008 وعندها بورت اوف ميامي 2006 بورت اوف ميامي سي الاول ومن بعد عندها تيف لندن
تيفلون دون 2004 album. 4e album. Donc نعاود الاول الله يعطيك الصحة. سي اون تري تري بيل سوربريز. بدلنا شوية اليوم الكلاسمون باسكو بون فوالا مهدي نقدروا نحكوا معاه بزاف. سا سامبوز. سمحوا لنا لي زوتر انفيتي زعما معليش نعاودوا نراترابو. كاين لي زيميسيون تاع حقرونا صديقي. حقرونا صديقي. هذه نعاود نكرر التوب 5 تاع لي زالبوم لي ميور البوم ميوزيكالمون بارلون ستادير في البيتينغ ولا كومبوزيسيون ميوزيكال تاعهم اللي اختارهم لنا اليوم اللي جيت في الحصه رقم 17. سي بدا سمحوا لي بدكتور دري ذا كرونيك 2001 توباك اول ايز اون مي جاي-زي ذا بلاك البوم ريكروس تيفلون دون وكملها ب 113. دونك تشوفوا لا ديفيرسيتي ميوزيكال زعما زايرناها 5 كنا قاعدين نعطوا 20 زعما فاهم كاين بزاف. بصح عطيتني 6 نقول لك كاني ويست. دخل فكرتك به. هذه هي. الله يعطيك الصحه. سيتي ان بليزير نبارطاجوا معكم هذه المعلومات وهذا فوالا مهدي. سي توجور ان بليزير نحكوا مع دي زارتيست كيما كيفاه. سيتي تو بور الركن هذا واش لا كولتور. وتو سويت غادي نفوتوا الركن الجاي اللي هو ابارسا. ليتس جو.